السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ إن شاء الله بخير. من قناة وياكم من قناة علاوي، من قناة علي عراق. شلونكم شباب؟ إن شاء الله بخير. يلا عدنا ماب تايكون زو أنيمال. طبعا هذا هو الماب زي ما جاي يشوفون. يقول لي روح هنا اخذ الفلوس ATM. صار لو تلاحظون جوا على اليسار 250 صار عندي فلوس، وهسه 290. اشتري هذا وهاي وهاي. طبعا هذا تايكون حيوانات. هاي 1500. يلا اشتغل لك. صار عندي 250. هذا وهذا. شباب عود اعطوني تفاصيل بهذا الماب، شلون هيجي اسوي اقدر شو اسوي. طبعا هو يعلمني شلون اسوي وانا اعرف. كل ثانية اجمع بيها 60. يلا اشتريها. شباب طبعا هذا الماب جديد، اول مرة هاي اول مرة العبه والله. لا ايش لا ما عندي فلوس. $700. اشتري ذول 10. هاي وراها لمن اخلص كل الحديقة اضيف الحيوانات. طبعا لا تنسون اللايك والاشتراك. شنو هسه يلا اقول يلا بيع. 125. 100. خلصت فلوس. ذيك ب50 وهسه بليتي كذا 900. 1000 راح تصير 1000 إلا 1000 يا الله. 1000 فود أكل أنيمال. أخيرا حيوانات. شنو سلحفاة. واو يمه هي السلحفاة عندها صوت. والله أول مرة أدري إن السلحفاة عندها صوت. اشتراها على السريع.
75. طبعا أغلى شي بهذا الماب شو اسمه، أنا سامع بهذا الماب بس أنا ملاعب، سامع بيه، حتى كريبتز لعبها. وش كذا؟ شو اسمه، أغلى شي بهذا الماب الفيل، سعره 500,000. سنة. فود، شنو هذا الفود هنا؟ واو، لا اشتريت بيضة ما لها فايدة، ما عندي فلوس والله. بس أنا ماذا بهذا المال. البيت لا. هياته الفيل، شفتوه شباب؟ الفيل صار عندي. يلا اشتغلوا انتم اثنيناتكم. اشتري هذا. هذول خنازير، خنازير بس يونيكورن شلون؟ شنو؟ فو شباب، كنا تنوخذ. لا ما اقدر والله. هذا ATM همينه. هذا نفس الشي ATM. شباب هسه أجمع مبلغ وأرجع لكم. أوكي شباب، وأخيرا جمعت مبلغ زين أقدر أشتري بيه هواية شغلات. وأخيرا جمعت 42,000. اشتري هذا وهذا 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 وهذا. راح اشتري شباب. شو قعدت هون؟ هناك ريستورون. انا شباب شو اسمه قاعد يسوون هذول؟ ترى انتم قاعد تتفرجون ما قاعد ترقصون، مو ترقصون. بعد بيضة ايش كبراتها. شباب شو بسرعة خلصت فلوسي. كنت 42,000. بورد يقدرون يستكشفون. فود، هاي تريز، شجار، انيمال. يس
زرافة، واو، كانوا يتفرجون. اشتري كل شي اشتري. اوه انيمال. اوه واو واو. لا، خلصت فلوسي. خلصت. طبعا أنا ما عندي روبوكس أكيد. فلوس إذا عندي غير اشتري العالم كله. اوكي أبي 6000. يلا بسرعة بسرعة بسرعة. هذا حال. شو كنت يخلص هذا القسم؟ اي والله. بالثانية اجمع 308 بالثانية الواحدة. بس بالثانية يا ثانية واحدة. شنو هاي كلها انيمالز كار؟ هذا حمار وحشي. خلصان؟ والله خل ندور. خلصان ولا لا؟ هذيك. زين هذا قسم خلص. ما عندي فلوس. شباب ليش؟ ما عندي فلوس. بسرعة خلصان. حرامات. حرامات. يلا يا جماعة. باقي 3125. يوصل لي. اوه. اوكي شباب، ان شاء الله استمتعتوا بهذا الفيديو. اتمنى عجبكم، واذا عجبكم سووا له لايك. مع السلامة. بيس اوت.